السلام عليكم، يا رب تكونوا جميعا بخير. واخيرا هنعمل سان سيباستيان تشيز كيك، اكتر وصفه تقريبا جال عليها تعليقات. هي بعمليها لنا حته تشيز كيك نايمه على جنبها غرقانه بصوص الشوكولاته، لازم ناكلها من النص كده وتطلع دايبه معانا. اكيد اغلبكم شاف الفيديو بتاع الكافيه الشهير اللي عند جلاتا سراي، وهم ماسكين الطبق وعليه حته التشيز كيك وهي نايمه على جنبها كده متدلعه، وعليها شويه صوص شوكولاته رهيب، وبياكلوها من النص بتدوب، وكلنا كنا بندوب معاهم. هنعملها النهارده بطريقه بسيطه جدا وسهله قوي تنجح معاكم من اول مره. بالنسبه لموضوع النجاح بتاع الوصفه ده، فالوصفه دي عجيبه شويه. يعني المفروض ان وصفه التشيز كيك الاصليه بتحتاج درجات خبز معينه وتدريجات في الحراره، بتحتاج ان هي ما تشققش وما تتحرقش وكمان ما تهبطش. هنا بقى العكس تماما، محتاجينها انها تهبط وتشقق وتتحرق ومش محتاجين ليها اي ضبط لدرجات الحراره بدقه قوي، يعني هي درجه حراره 1.5 ساعة بس في الفرن، مش اكتر من كده. تقدروا تقولوا لو انتوا بتخافوا تعملوا حلويات او بتخافوا ان هي تفشل معاكم، فدي انسب وصفه تجربوها يا جماعه. اعملوا لايك للفيديو ده، لو مش مشتركين في القناه اشتركوا وفعلوا جرس التنبيه علشان يجيلكوا اشعار بالوصفات الجديده قبل اي حد. تعالوا بينا نبدا. اول حاجه هنحتاج صينيه قابله للفتح سواء من تحت او من الجوانب. يفضل جدا ان الصينيه دي تكون مرتفعه، ولو مش مرتفعه فهنعليها بورق الخبز او ورق الزبده. الصينيه بتاعتي مقاس 23، وزي ما قلت لكم مقادير الصينيه الاصغر هتلاقوها تحت في صندوق الوصف، اللي هي تقريبا نص المقادير اللي هنشتغل بيها. قبل اي حاجه هنبدا نجهز الصينيه، بديها كده مسحه زبده بسيطه من الجوانب ومن الارضيه. المفروض ان الوصفه الاصليه بيحطوا ورق الخبز او ورق الزبده عموما بطريقه عشوائيه، لكن انا ما بحبش كده. بجيب ورقه خبز وبعدين بثبتها تحت في القاعده شبه الطبق، وتكون الجوانب بتاعتها عاليه شويه، وابدا ان انا اثبتها على الجوانب بالطريقه دي. بعلي الجوانب شويه علشان الخليط بتاع التشيز كيك ما يسربش من الجوانب لما اصبه. بعد ما ثبتنا الورقه اللي تحت اللي هي شكل الطبق، هنديها كده من الجوانب كمان مسحه زبده بسيطه، بس ما تحطوش الزبده في القاعده بتاعه الصينيه، يدوب بس على الجوانب بتاعه الورق علشان اثبت عليه الورق التاني. بجيب بقى ورقتين قصيتهم كمان بارتفاع الصينيه او ارتفاع اعلى من الصينيه شويه لو الصينيه بتاعتكم قصيره. انا الصينيه عندي مرتفعه شويه، فهقلب الورق اللي تحت عادي جدا. عموما هي كده كده هتطلع مكشكشه معاكم، فمش لازم تحطوا الورق بشكل عشوائي قوي. الاطراف بتاعه ورق الخبز ممكن ما تثبتش على بعضها، فكمان من تحت كده هنديها مسحه زبده بسيطه ونلزقهم في بعض. وبس، ده شكل الصينيه بتاعتنا بعد ما جهزناها. مش لازم خالص الورق يكون غير مهندم او منعكش كده، لا، اعملوها بالطريقه دي احسن كتير. خلصنا تجهيز الصينيه وهنسيبها على جنب. عندي هنا 6 حبات من البيض تقريبا بوزن 300 جرام. لو زادوا شويه عن 300 جرام عادي مفيش مشكله، المهم يكونوا 6 حبات من البيض، يكون حجمهم وسط. زودت عليهم 3/4 معلقه كبيره من الفانيليا تقريبا 7 جرام، وهقلبهم كويس مع بعض لحد ما يبقوا بالقوام اللي قدامكم ده، وبسيبهم على جنب. مش خفق يعني ما تدخلوش كميه هواء كبيره في البيض، يا دوب بس نقلب البيض علشان ما نقلبوش كتير مع الجبنه. تاني حاجه هعملها ان انا هجهز ميكس الدقيق. طبق صغير زي ده بزود فيه ربع كوبايه من الدقيق تقريبا 32 جرام، وعندي كميه من الكريمه 520 جرام تقريبا نص لتر. هاخد بس من الكريمه قد نص كوبايه او كوبايه الا ربع، وازودهم على الدقيق واقلب بشويش جدا لحد ما الدقيق يدوب. وباقي كمية الكريمة هنسيبها على جنب، هنضيفها على باقي الوصفة في الآخر. الدقيق داب معانا هنسيبه كمان على جنب. وعندي هنا في الطبق ده طن من الجبنة الكريمي أو اللبنة، أقصد كيلو. نحتاج كمية كبيرة جدا من الجبنة لصينية كبيرة. طبعا تقدروا تستخدموا نص المقادير لو هنعمل صينية صغيرة. أهم حاجة سواء هتستخدموا لبنة أو هتستخدموا جبنة كريمي يكونوا بره التلاجة قبلها على الأقل بنص ساعة. أنا مش حابة استخدم مضرب كهربي أو عجان في الوصفة دي، أنا حابة بس أشتغل بمضرب يدوي أو معلقة خشب سباتيولا، أي حاجة تكون بسيطة في الاستخدام أكتر. على الجبنة عندي هزود 380 جرام من السكر. 380 جرام دول بالكوبايات، يعني كوبايتين ناقصين معلقة كبيرة، بس مش أكتر من كده. زودت كمان 2 جرام من الملح. الوصفة دي المفروض إن هي من غير فانيليا ومن غير ليمون تماما أو بشر ليمون عموما، لكن أنا ما بقدرش استغنى عنهم في أي وصفة فيها تشيز كيك، فهزود عليهم كمان بشر ليمونة. معلقة عندكم تكون قوية شوية علشان تستحمل كمية الجبنة دي كلها، ونبدأ نهرس الجبنة مع السكر وبشر الليمون والملح اللي احنا ضفناهم. نوصل للقوام اللي انتوا شايفينه ده، ونبدأ بقى ننضف السباتيولا بتاعتنا، ننزل منها اي جبنة زيادة، ونجيب بقى مضرب يدوي او ممكن مضرب كهربي، لكن استخدموه على سرعة هادية قوي يا جماعة، بلاش تعلوا السرعة بتاعته قوي. انا مش حابة ادخل في الوصفة دي اي كمية من الهواء او اي حاجة تنفخها تماما، حابة بس ان انا اخلط كل المكونات مع بعضها مش اكتر من كده. هقلب بمضرب يدوي بصبر لمدة 5 دقايق لحد ما القوام بتاعها يبقى كريمي وناعم جدا، ونتأكد ان السكر داب كويس قوي. وعلى جنب هنا عندي البيض اللي احنا دوبناه في الاول مع الفانيليا. المفروض تزودوا بيضة بيضة وتقلبوا، لكن هتحتاجوا وقت طويل قوي لحد ما البيضة دي تتأكدوا ان هي دابت. لما دوبنا البيض في البداية ده هيسهل علينا قوي كتير الإضافة.
مش هزود البيض مرة واحدة، هزوده على 3 أو 4 مرات لحد ما يندمج معايا تماما. بين كل مرة ومرة هقلب خفيف بشويش كده وبهدوء لحد ما البيض يختفي. أول ما الكمية الأولى تختفي نبدأ نزود الكمية التانية، وهنكمل على كده لحد ما نخلص كل الكمية. تقريبا أنا زودت البيض على 4 مرات، البيض اختفى تماما والخليط بقى كريمي وحلو جدا. هزود هنا ميكس الكريمة والدقيق اللي احنا عملناه في الأول، وهزود عليهم باقي كمية الكريمة دايما خلوها آخر حاجة، وبلاش تستخدموا كريمة طبخ، هي كريمة عادية جدا، ممكن كريمة لباني، كريمة حلويات، بس ضيفوها في الآخر وما تقلبوش كتير بعدها. يدوب بس تقليبة بسيطة كده الخليط يندمج معانا ونوقف على طول. أهم تركة تعملوها إنكم تجيبوا سباتيولا وتتأكدوا إن الخليط كله متجانس مع بعضه، يعني مفيش شوية جبنة كده يعني هربانين مننا تحت. الخليط كله بلون واحد، بقلب من تحت لفوق وتأكدت إن هو كله متجانس مع بعضه. ناخده على طول ونصبه في الصينية. الصينية بتاعتكم مرتفعة فتمام قوي، الصينية مش مرتفعة فهندعمها بورق الخبز شوية أو اللي هو ورق الزبدة، وهنعلي الجوانب بتاعتها شوية، لأن المفروض إن الكيك ده بيعلى أكتر في الفرن. الفرن بتاعي ساخن مسبقا على حرارة 220. هستخدم الرف اللي في النص، وهتحتاج معاكم بالظبط 30 دقيقة مش أكتر من كده. أنا مش هفتح الفرن بالتدريج ولا حاجة، ولا هسيبها تبرد جوه، أنا عايزاها تهبط على طول، يعني بيبقى شكلها أحلى كتير بصراحة. فهفتح الفرن وهوريها لكم بتبقى عاملة ازاي. اولا لازم تبقى بترقص كده، تحسوا ان هي مليانه سوائل من جوه وانها ما استوتش اطلاقا. لو مشققه من فوق كده فده حلو قوي، احنا عايزينها مشققه كمان، ده غير انها محروقه. فبقول لكم بجد مفيش اسهل منها، يعني مش محتاج اي تحكم في الحراره ولا اي تكات خالص. احرقوها وخلوها مشققه ومش مستويه كده، هي ولا غلطه، بيرفكت جدا. نخرجها ونحطها على شبكه ونسيبها تبرد تماما في حاره الغرفه. اول ما تبرد خالص بعد ساعه 2 3 هنغطيها بسيط كده وندخلها التلاجة ليلة كاملة، ممكن 4 ساعات 5 ساعات، بس الأفضل بجد ليلة كاملة، بتطلع النتيجة بتاعتها ولا غلطة. هنا تاني يوم بشيل البلاستيك من عليها من فوق، وببدأ إن أنا أحط الصينية على حاجة تكون عالية شوية، لأن الصينية بتاعتي بتفتح من تحت. بسحب الجوانب لتحت، وبعدين ببدأ أشيل ورق الخبز من عليها. رهيبة ومحافظة على الارتفاع بتاعها. الجوانب بتبقى مرتفعة شوية من النص، واخدة ميل كده، بتبقى هبطانة من النص شوية، هو ده أحلى شكل ليها بجد. قطعوها وهي باردة، لكن قدموها بحرارة الغرفة، يعني لما تقطعوها وهي باردة هتاخدوا القطعة سليمة أكتر. أهم حاجة حطوا السكينة في مية تكون سخنة أو مية سخنة، بعدين امسحوها بفوطة أو بمنديل وابدأوا إنكم قطعوها. أنا حددتها من فوق الأول بالبتاعة دي، بحبها قوي، بتطلع لي كل القطع متساوية. بعدين ناخدها ونقلبها على جنبها في طبق. هي دلوقتي لسه متماسكة شوية، لكن هسيبها شوية تبقى في حارة الغرفة، وفي الوقت ده هحضر ليها صوص الشوكولاتة. وبلاش بجد تدوبوا كريمة مع شوكولاتة علشان الطعم بيبقى غريب بجد، يعني جناش بالكريمة مع كيكة فيها كريمة وجبنة، الطعم بيبقى مش مظبوط. الطعم الأظبط صوص شوكولاتة بسيط جدا بدون أي إضافات. شوكولاتة بالحليب تكونوا بتحبوها، تكسروها في طبق وتدخلوها الميكرويف، وكل 30 ثانية بالظبط هتخرجوها تقلبوها وتدخلوها تاني لحد ما توصل معاكم القوام الحلو ده. ناخد صوص الشوكولاتة ده ونصبه عليها من فوق بالطريقة دي. ده أشهر مشهد تقريبا شهر الكيك ده الفترة دي، أو خليها ترند عموما. الشوكولاتة بتنهار واحنا بننهار معاها. طبعا هنجيب المعلقة وهنعمل زي مكان الكافيه بتاع جلاتاس راي بيعمل بالظبط من النص، وبنسحب كده، ولازم تكون كريمي وناعمة زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. لو بتقطع معاكوا أو متماسكة قوي فلا، مش هتبقى مظبوطة. لازم تبقى كده، تحسوا ان هي من النص عامله زي الكريمه بالظبط. الجزء المحروق اللي فوق ده ما تقلقوش منه، بيبقى طعمه زي الكراميل كده، ما بيبقاش حاجه وحشه، بالعكس هو بيظبط الطعم بتاعها اكتر. انا جربتها قبل كده كانت ساده بدون كريمه لما عملتها زمان، لكن بصراحه الشوكولاته اضافه حلوه قوي ليها. في كافيهات في مصر هنا مؤخرا بتعملها بلوتس، بتعملها بصوصات فواكه، لكن شوكولاته بالحليب بس حصرا بيرفكت جدا معاها. ولازم كل مره اعمل الحركه دي، اخد حته من الجنب كده من نص الصينيه، هتقطعوها وتحطوها في علبه محكمه الاغلاق في التلاجة، وقبل التقديم هتطلعوا القطعه تبقى في حاره الغرفه في الطبق، وتجهزوا صوص الشوكولاته وقتها على طول، يعني ما تغرقوهاش كلها شوكولاته لان الشوكولاته هتتماسك. وبس كده هتبقى جاهزه للتقديم. جربوها واستنى رايكم. اشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامه يا حلوين.